السلام عليكم ورحمة الله، خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. عطاو 44 انت. 44، c'est pas. عطاو 44. اللي تجوز سكن الخيام. الفيديو تاع اليوم خوتي من سوق كيباش بأم البواقي، وهذه اليوم 3 13 ماي 2025. هذا خونا دخل الصباح للسوق تاع الكيباش وسقسى هاد الزوج المواطنين، سقساهم على البيع والشراء. T'imaginez خوتي واش قالوا له؟ قالوا له لا بيع لا شراء، راهم يجوا السماسريه صباح ربي يمدوا السومه ويطلعوا في ال prix باش كيجوا المواطنين هكذا يصيبوا السوق طالع وما يشروش. هذه كامل باش يغلوها على المواطن البسيط. هاي خليكم مع la vidéo خوتي، اسمعوا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راك خويا، لاباس؟ لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. واش راك خويا في سوق اليوم؟ السوق اليوم هذه الساعة رانا ما فهمنا فيها حتى حاجة، راهي من البيع والشراء راهو ما كاينش. كاين غير الاسوام فرات نتاع عوادين السوق. لحد الان ما شفناش واحد راهو شرا ضحية تاع العيد وخرجها. وراهو اليوم السوق راهو يمشي ويرتفع فرات. السبه نتاعو هي عواد السوق. عواد السوق هو اللي قاعد يسوم في الفلاح، يطلع له السوم على صباح ربي ويمشي يخليه. البيع راهو ما كانش. لحد الان ما شفناش اللي شرا ولا اللي باع. الاسواق راهي الاسعار راهي مرتفعة. واش راح نقولوا، ربي يهديهم الناس هذو اللي قاعدين يسوموا كيما هكذا. امين. راهم امين. ما خلاوش الفرصة للمواطن البسيط باه يشري وباه يعيد. هذه هي، واش راح نقولوا الحق. هذه هي. الشيخ، السلام عليكم. الشيخ يبارك فيك. واش راك الشيخ في سوق اليوم؟ والله السوق عامر بصح ما كاينش مشتري، اغلبهم يعاودوا في السوق، يشريوا الصباح بكري، يجي المواطن باش يشري، السلام عليكم، ما يقدرش. اسعارهم اللي ما عندوش 9 ولا ما يعيدش ما عادي، هذا اللي يحب يسمع يعيد اضحية. حاجة مليحة. بجوز له، هي بجوز له. ابسط مثال ها ولا هنا قدامنا، هذو عطاو له 44. وما يجيش حتى الاضحية. صغار خلاص، احكم شوف. هذا هو ابسط مثال، ابسط مثال، هذو عطاو له 44. ما يجوش حتى الاضحية، ما لحقش 6 شهور. 6 شهور مازال ما لحقهاش. Est-ce que المواطن يقدر يدي وحده كيما هذه يعيد بها؟ من المستحيلات. ستة، بسم الله. راح نسرقوه. عطاو 44 انت. 44، c'est pas. عطاو 44. ما يجوش حتى الاضحية. هات وليد جيب تاع هاو رومانيا. شوفوا مع الفلاح، سقسيوه. 7 كيلو ما كانش. Est-ce que كاش اللي فرد له؟ كاش واحد قال له كاش اللي فرد له هنا؟ عطاوه الفراد هنا. هاي قالت لك. عطاو 400. كان الله في عون المواطن. امين امين ان شاء الله. بارك الله فيك يا سيدي. السلام عليكم خوتي، partage. ربي يخرب، ربي يهدي ما خلق. آمين إن شاء الله. امين ان شاء الله، ربي. كيما سمعتوا خوتي، قال لك لا بيع لا شراء، قام دخلوا قال لك سماسريه راهم يجوا صباح ربي يطلعوا السومه بالعاني، يمدوا اسعار مرتفعة باش المواطن غير يجي يساوم يهرب direct ما يقعدش كاع. الله المستعان والله غير الله المستعان. المهم خوتنا، ما تنساوش تخلوا لنا اراءكم في التعليقات وباحترام، بارك الله فيكم. وهكذا نكونوا رانا لحقنا نهاية la vidéo، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفارقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.